شباب، شو أخباركم؟ جيتكم بحلقة جديدة. طبعا اليوم راح نلعب من روبلوكس من موردر فيس شريف. لايك اشتركوا بالقناة. بس يلا خلينا نبلش. شباب اللي ما يعرف فكرة اللعبة، يعني أكو لاعب تسعة مثلا هاي 1v1، يجي واحد ينام يوضع تلعب الدبل بس يجي ناس وتروح تعالي طبعا الحمى ترى فظاع اللعبة صراحة. خلاص كل من عنده قدرة يقدر يشتغل وسكنات كل شي. حطوا بالسيرفر موردر ما راح الجوال ما كوميوني. طبعا كل المشترين هاي صار 5000، هتخليك تحكي فيها بالدرع يسارع الكعبة والرينال. هاي سرعة واشتراها تخليني طبعا سبني يا رب اكسمي يا رب قفت يا رب اكسمي يلا الساعة اكسام ساعة لا أقول قصة اللعبة النص العضاني. خلينا نرجع للسبين الثاني. يا رب هي شوية يلا عادي تعرفي إلا لعب يعني إلا تعال نلعب نادي شامو معلومين. أبد يعني مالي حال أبد حتى لا كريم يقدرون حتى لا كريم شباب إذا تريدوني يعني إذا تريدون أصور مقاطع على يا أصدقائي مثلا يعني مصطفى هذا أصدقائي هذا فورتنايت أصور بالتعليقات طبعا شباب هذا السلاح اللي يريد يحصله هذا المسدس يريد يحصله لازم يشتري الهذا VIP الله يزيد. أما السكينة تجيك شرس واحد يعطيك يعني تبغى اختفاء يبن الليل الشاقة والله خليت الصدمة ليشني أكثري ترى
شجرة ايزي مود ايزي. وطاني هسه سبينير. يا رب ادعولي ادعولي يا رب يا رب. بليز مان بليز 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 مان بليز. اكسترا يا اخي. تعالوا هجوم هجوم 400 طبعا. فوز بس يا سلام. أنا أقدر أنا عندي سكنة. شباب كان خيرين وطلعت بس. السلام.